بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد على ما لم أزل أتصرف فيه من سلامة بدني، ولك الحمد على ما أحدثت بي من علة في جسدي فما أدري. يا إلهي، أي الحالين أحق بالشكر لك، وأي الوقتين أولى بالحمد لك؟ وقت الصحة التي هنأتني فيها طيبات رزقك ونشطتني بها لابتغاء مرضاتك وفضلك، وقويتني معها على ما وفقتني له من طاعتك. أم وقت علة التي محستني بها والنعم التي أتحفتني بها تخفيفا لما ثقل على ظهري من الخطيئات، وتطهيرا لما أنغمست فيه من السيئات، وتنبيها لتناول التوبة، وتذكيرا لمحوي الحوبة بتقديم النعمة. وفي خلال ذلك ما كتبت لي الكاتبان من زكي الأعمال ما لا قلب فكر فيه، ولا لسان نطق به، ولا جارحة تكلفته، بل إفضالا منك علي وإحسانا من صنيعك إلي. اللهم فصل على محمد وآله، وحبب إلي ما رزيت لي، ويسر لما أحللت بي، وطهرني من دنس ما أسلفت، وامحو عني شر ما قدمت، وأوجدني حلاوة العافية، وأذقني برد السلامة، واجعل مخرجي عن علتي إلى عفوك، ومتحولي عن سرعتي إلى تجاوزك، وخلاصي من كربي إلى روحك، وسلامتي من هذه الشدة إلى فرجك. إنك المتفضل بالإحسان المتطول بالامتنان، الوهاب الكريم ذو الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وآل محمد.